مشروع استشارات بيئية. هاي الاستشارات البيئية تساعد الشباب الناشئة على إقامة مشاريع من الموارد المحلية. الموارد المحلية اللي أقصد فيها سواء كانت موارد مائية مثل زراعة الأسماك، زراعة الأحياء المائية، أو موارد أخرى نباتية، إنشاء مشاريع صغيرة مثل مشروع ال microgreen، مشروع زراعة الفطر. كل المشاريع اللي تعتمد على الزراعة والمشاريع اللي تعتمد على المنتجات اللي ممكن تطلع من الزراعة، أيضا مثل مشاريع إنتاج منتجات الألبان. يعني انت تعطيهم استشاره انه كيف يبدون هذا العمل. أيوة، استشارة وتدريب كيف يبدأ هذا العمل، كيف يستخرج التصاريح والوثائق المحلية من الوزارات المختلفة الخاصة بهذه المشاريع. بصراحة موضوع مهم، وايضا انت تسهلين عليهم هواي من الخبرة اللي عندك اكيد، فان شاء الله ان شاء الله من نجاح الى نجاح. إن شاء الله.